أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا شيء. دو بيخين اوريدل بيخين ورجي ها او دولشتي متى يونيم فوكي هذا شو هلا नंबर का व्हाट्सएप कर देता हूँ कमा खान तो 0311 84 29 900 84 29 900 0311 84 29 111 راضي سره څوک دی دا راځي دا کارت نه دی دی به وزن راوړی ښه